أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الله لا إله إلا الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الله إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. شاباش شاباش شاباش
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. शाबाश शाबाश बहुत उम्दा बहुत उम्दा बहुत उम्दा. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. يا رب يا رب يا رب. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله الله الله. बहुत उम्दा भाई इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة. الله الله الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.